السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ يعني نتمنى انكم تكونوا كاملين مزيان. مرحبا بكم في القناه ديالكم اللي هي طريقه لعب الكوتي سبور وتوقع المباريات. اللي كنعطيكم التوقعات ديال المباراه كل يوم. المهم الاخوان، نعطيكم التوقعات ديال المباراه ديال غدا ان شاء الله، ديال الدوري نورمالي بريمير سيري و دوزيام سيري نهار الجمعه. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوني، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وديروا لايك وكومونتير تحفيز لينا باش نبقى نوصل لكم ديما الجديد. المهم كما كتشوفوا تبعوني في الفيسبوك، كتلقاوه في صندوق الوصف. هذا هو صندوق الوصف الاخوان، هذا هو الانستغرام ديالي والفيسبوك. وبالنسبه لقناه التليجرام، صوبتها بالنسبه شحال من الناس كيطلبوني باش نصوب قناه التليجرام، نبقى نلوح لكم ماتشات اونلاين فيها. راه صوبتها، هذه هي القناه ديال التليجرام، غتلقاوها في صندوق الوصف. وتلقاو فيها هو الكومونتير، عنده حتى هو الكومونتير غتلقاوها فيه. هذه هي. المهم هو الكومنتات غتلقاو فيها القناة ديال التليجرام، هي هذه هي القناة. المهم هادشي اللي كاين الاخوان. راه ديجا ديك السيمانة ربحت فيها واحد 3 الماتشات راه دخلو كاملين. دوك الماتشات اللي حكيت لكم في القناة راه دخلو. والمهم ندوزو دابا نعطيكم التوقعات ديال غدا ان شاء الله، ما تمشيوش فين ونعاود نرجع لكم. المهم الدراري، هذه هي القناة يعطيكم صوبتها. توقع المباراة تاع 6 بيت كما كتشوفوا. هي الورقة اللي حكيت لكم فيها ديك السيمانة دخلت. حكيت لكم مع وليد بريمين تماركاو 2 بيت للفوق، راه تماركاو. واللي حكيت لكم لوس ديال الباير ولا 6 ديال كولوم. لوضيدي ديال 2 الاخوان راه دخل. واحد الورقة أخرى اللي حكيت لكم بالنسبة لدينامو تماركي بيت راه ماركتها. وهاد كولون ما تروحش بفريق هدفين حتى هي ربحت. المهم هادي هي الورقة اللي حكيت لكم. والماتشان اللي عندنا بغدا هما هادو الاخوان. بارطاجيو معنا القناة في الجروب باش تكبر ان شاء الله، ديال التليجرام، باش ملي يبداو الدوريات كاملين نبقى نوح لكم ديما يوميا. المهم هادو هما الماتشات اللي عندنا بغدا. كاين الماتش الاول ديال دوزيام سيري هو هذا ايندلفن، هي ولسبر. المهم غنشوفو الترتيب ديالهم. بالنسبة لإذن في المركز الرابع ب41 نقطة، والبرا في المركز 16 ب28 نقطة. المهم كيما غتشوفو المواجهات بيناتهم 3 تعادلات وفوز واحد دائما وفوز واحد للفريق الآخر. بالنسبة لإذن آخر ماتش ديالها في الدوري خسراتو مع بوخوم 3-0، ولبنان اللي ربحات ب2-1 شتوتغارت. يعني هاد الماتش الإخوان غنلعبوه لاس فوز ديال إيربن. غندوزو دابا الماتش الثاني ديال نيرنبورغ، هي كما كتشوفو نيرنبورغ آخر ماتش ديالها راه خسراتو ب1-0، وخسرات عاوتاني ب3-0، يعني 2 ماتشات اللي خسرات. وآخر ماتش راه ربحاتو ب3-1 وربحات عاوتاني ب2-1. بالنسبة للمواجهات بيناتهم آخر ماتش تسالى ب4-3 فوز أود ب4-3، وعاوتاني فوز نيرنبورغ ب4-1. بالنسبة للترتيب في المركز 6 ب37 نقطة، ونيرنبورغ في المركز 15 ب29 نقطة. يعني هاد الماتش غنلعبوه نيرنبورغ تماركي على الأقل لاس بي سي فرانس، يعني تماركي بيت على الأقل في الماتش. بيت الفوق. غندوزو دابا لهيرتا برلين. غندوزو دابا الماتش الآخر هو هدا هيرتا برلين، هي أوني برلين. كيما كتشوفو هيرتا برلين آخر ماتش ديالها راه ربحاتو ب3-0. وبالنسبة لأوني برلين آخر ماتش ديالها راه خسراتو مع الباير ب2-0. يعني هاد الماتش الإخوان غنلعبوه صحاب لاميزا الصغيرة يلعبو بيت، صحاب لاميزا الكبيرة يلعبو بلس 1.5، يعني 2 بيت في الماتش. ولا هيرتا برلين تماركي بيت، ولا تماركي بيت برمية
تماركا بيت بروميير ميطان. ندوزو دابا نعمرو الورقة تشوفوها قدامكم. المهم قلنا الماتش الأول هو هذا هيان. صحاب لاميس الصغيرة يلعبوها لاص، راهم خلصو واحد 83. صحاب لاميس الكبيرة يلعبوها لاص ولا يكسنابوها دوبل شونس. وغنزيدو الماتش التاني ديالها هو هذا نيمبورغيا. غنلعبوها هاد الفرقة نلعبوها تماركي بيت على الأقل، يعني تماركي بيت ما مخلصاش. شوفو شي طريقة أخرى. غنلعبوها تماركي بيت في الماتش بيت الفوق. غندوزو دابا الماتش الأخر هو هذا الدوري الألماني هيرتا برلين. هاد الماتش غنلعبوه ببرميير ميطا تماركا بيت مخلص واحد 42، يعني 3 الماتشات هما هادو. الوضيدي ديال جوج الإخوان كيما كتشوفو. نيربير تماركي في الشوط في الماتش كامل، و إيرليبن تربح ولا تعل، و هيرتا برلين يتماركا بيت ببرميير ميطا بيت واحد الفوق، يعني 1-0 فما فوق. المهم هادشي لي كاين اخوان، وما تنساوش تدخلوا عندي القناة في التليجرام غتلقاوه في صندوق الوصف، و اول كومونتير غنلوح فيها بعض الماتشات ديال اللايف ديال هاد الويكاند ان شاء الله. غنلوح فيها الماتشات ديال اللايف ديال الويكاند. وما تنساوش ديروا لايك و كومونتير تحفيز لينا باش نبقى نلوح لكم ديما الجديد. يلا بونشونس.